سعدون الساعدي يعتذر من الناس ويقول سامحوني، ماشي، المجتمع العراقي يسامحك، بس على شنو يسامحك؟ على ترقص بغداد لا تتألمي وترقص التلاميذ؟ على شنو يسامحك؟ على طيط طيط طيط، على شنو يسامحك؟ واخر شيء هذا الفيديو، تعال اسمع انا وياك. ترى مسختوها، ترى خليتوا الناس تعتقد انه انتم نجوم، وهذا مثل ما قال عقيد عزيز، هذا كذب. انتم مو نجوم، انتم نجوم التفاهه. فاسمع. كون بدبي سعدون، اسمع زلاطة، كون بدبي سعدون يقضي حياته، يلبس عقال هناك هو وخو. هذا ما سعدون، هذا حكي مال ناس اوادم. كون بدبي هناك ويلبس عقال هو وخواته، هذا اللي احنا نريد ننشره للجيل، هذا اللي يقولون. بس مو قلت لك حكايه، قلت لك يا اخي انت ما تحملت النعمه، فالله ينطي مره واحده ويشوف زوال النعمه شلون يصير، فانت هسه قمت تسعى الى زوال النعمه.